السلام عليكم. هاد ال lens هذا راني filmé به دوكا، Meike 10 ملم APS-C، مليح، فيها شغل zéro distorsion. وشنو غالي كي خرجوه Meike، شغل الناس كاع شكاو في اليوتيوب، شفت هكذا الناس كاع تشكي. بعد كي ضربت الله لقيتو طاح في السومه، حتى كي طاح في السومه ومازالو شوية غالي، 330 اورو. وزيد ما فيهش autofocus، تسمى ماشي تاع اللي دير به vlog ولا، تسمى غالي غالي. وعلاش؟ بصح لازم نفتح اللابتوب ونوري لكم التصاور تاوعو شحال sharp. بصح كاينه فيها عود اخرين، good build quality، فتحه العدسة f 2، مليح اللي يحب يصور في الصحراء، النجوم وكلش. هيا نشوفوا كيف كيف ال sharpness تاع هاد ال lens. شوفوا f 2 في الوسط، الله يبارك sharp، maybe شوية color aberration، بصح sharpness الله يبارك. انا عجبتني 10 على 10. ما تشوفوش من تحت كيما هادي 23 ملم غالطه، وهادي f 1، خاطر هاد ال lens هذا manuel، ما عندوش اتصال الكتروني، تسمى ما يعطيكش المعلومات. شتو بصح sharpness في الوسط في f 2. شوفوا بعد f 2.8، هنا عندك f 4، الله يبارك sharpness تقعد شابة وتزيد كاع. شتو كيفاش؟ ومن بعد شوف واش عندك كي تبدا تزيد تزيد تزيد، كي تلحق ال f 16 تنقص ال sharpness، تبدا تنقص، بصح ماشي بزاف بزاف، بصح تنقص. لكن في f 22 ما تصلحش كاع، هاد ال lens ما نستعملوش f 22، maybe f 11، maximum f 16. بصح in my opinion f 11 8 sweet spot في النهار. واللي يحب زعما low light هذيك زعما تاع النجوم وكلش، f 2 تاعو راكم شفتوش دايرة في الوسط. بصح والطرف كيفاش؟ الطرف هنا اللي ما درنا والو، ماشي sharp بزاف كيما راكم تشوفوا في f 2، ناقصه حده الصورة حتى في f 2.8، حتى تلحق f 4 باش تبدا تسقم sharpness. شوفوا f 2 في الطرف، وبعدا f 4، f 5.6 تتسقم مليح، خلاص هنا تضمن. تسمى هاد ال lens في الطرف ما تنساوش، هذا تاع landscape photography، وفي معظم الاوقات اللي صور الطبيعة ما يصورش ب f 2 برك. اذا قلت لكم صور النجوم، يعني اذا درت f 8، f 5.6، هاد lens sharp في الطرف وفي الوسط، هذه هي. بصح شنو كي تلحق حتى f 22 كالعادة تنقص ال image quality. وفيما يخص color fringing ولا هادوك الالوان اللي جايين في الحواف تاع الشجور مثلا في الاغصان، كيما راكم تشوفوا كاين شوية في ال f 2، بصح ماشي في كاع الجوايه. تشوفوا نروحوا زعما للوسط، شوف الوسط ناقصه شوية، كاين شوية هنايا، شفتوا كيفاش؟ بصح لو كان مثلا نروحوا f 2.8 ومن بعد نروحوا f 4، تنقص كاع هذيك ال chroma aberration. قبل ما نكملو ال lens هدايا شوية ثقيل زيادة، الخاتم تاع ال focus زبادي، وال aperture ring ما يتكليكاش، وال flare تاع هذا ال lens شوية متبراش كيما راكم تشوفوا في هذا الفيديو. واللي يحب يشوف مراجعه تاع عدسة كيما هذه وشوية رخيصة عليها ultra wide في ال APS-C يشوف هذا الفيديو.